الغاز في حياة أشهر دادة على الشاشة المصرية. هل كانت جاسوسة؟ وهل انفجر أسرها بالمتفجرات اللي كانت بتخبيها فيه؟ وليه كانت بتخبيها؟ وفين راحت جثتها؟ وإيه سر ثروتها الضخمة؟ ومين اللي ورثها؟ كل ده وأكتر هنعرفه في حلقة النهاردة من قصة حياتهم وحكاية فنية جديدة. بس قبل ما نحكي الحكاية، برجاء الاشتراك في القناة وعمل لايك وشير، وكمان ما تنساش تفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. في 3 أغسطس سنة 1905 اتولدت ثريا فخري في مدينة زحلة اللبنانية في أسرة يهودية متوسطة. أبوها كان تاجر أقمشة متوسط الحال. دخلت المدرسة وحصلت على قسط بسيط من التعليم، ولظروف مادية سابت المدرسة بعد الابتدائية. عشقت التمثيل من صغرها، وهي طفلة كانت بتقوم بالتمثيل في الحفلات المدرسية، والغريب إنها كانت بتجسد دور الأم أو الدادة بنجاح. بعد ما خلصت المدرسة الابتدائية اشتغلت ممثلة في فرقة من الفرق اللي كانت منتشرة في لبنان، وبدأت تحقق شهرة فيها. أما كان عمرها 25 سنة صف أبوها تجارته في لبنان وجه على مصر يجرب حظه، فنزلت مع أبوها مصر وسكنوا في اسكندرية، وبدأت تدور على الفرق الفنية فاشتغلت في بعض الفرق، وبعدين التحقت بفرقة علي الكسار واستمرت في التمثيل فيها، فقدمت 32 مسرحية معظمهم في فرقة علي الكسار. جسدت عدة شخصيات لكن اشتهرت بتقديم أدوار الأم والدادة، كذلك جسدت دور السيدة الراقية والست الشعبية. ساعدتها ملامحها على تميزها، كمان كان ليها ضحكة ذات نبرة خاصة. بدأت مسيرتها الفنية على شاشة السينما سنة 1939 في فيلم العزيمة، واشتركت في حوالي 200 فيلم، وشاركت معظم فناني زمانها في التمثيل. اتميزت ثريا فخري بصوت مميز وضحكة خاصة رنانة، كذلك اتميزت بملامحها اللي كانت تبدو أكبر من عمرها الحقيقي، عشان كده انحصرت معظم أدوارها في دور الأم أو الدادة. ومن أهم أفلامها يوم من عمري، مطلوب أرملة، الستات ما يعرفوش يكذبوا، رد قلبي، ملاك وشيطان، أغلى من حياتي. كذلك اشتركت في فيلم بين القصرين، المرأة المجهولة، حكاية حب صلاح الدين الأيوبي، وانتصار الشباب. أما أشهر أدوارها دور دادة حليمة في فيلم الشموع السوداء، واللي سبق وقدمنا عنه فيديو، هتلاقوا الرابط بتاعه في صندوق الوصف. ده عن مسيرتها الفنية، مسيرة هادية وبسيطة وعادية. الغريب فيها إن ثريا ظهرت في 200 فيلم بدون اسم، فهي مجرد دادة أو أم كذا، باستثناء 3 أدوار فقط ظهرت فيهم باسم دادة حليمة، أشهرهم زي ما قلنا فيلم الشموع السوداء. نيجي بقى للجزء الأهم وهو حياتها الشخصية وكم الغموض اللي صاحبها. رغم أن ثريا فخري كانت يهودية الديانة، إلا أنها اتجوزت 3 مرات كلهم مصريين ومسلمين، رغم وجود عدد لا بأس به من اليهود في مصر في الوقت ده. فاتجوزت محمد توفيق اللي كان شغال محاسب ماسك حسابات عدد من الفنانين، لكنها اتطلقت منه. وبعدين اتجوزت شاب مصري اسمه نبيل دسوقي، ده طبعا غير الفنان الراحل نبيل الدسوقي الفنان المعروف. واستمر جوازهم حوالي 10 سنين إلى أن توفي بمرض خبيث. ومن بعده اتجوزت فؤاد فهيم وعاشت معاه 7 سنين لحد وفاته بعد ما ترك لها ثروة كبيرة، كانت عبارة عن عمارتين و30 ألف جنيه، وده طبعا مبلغ كبير جدا بمقاييس زمنها. ومن ضمن الغموض في حياتها هو تاريخ وفاتها. في حالات كتير بيختلف الناس في تاريخ ميلاد فنان ما، زي أم كلثوم وعبد الوهاب وغيرهم من المشاهير، لكن تاريخ وفاتهم بيبقى معروف وموثق، عكس اللي حصل مع ثريا فخري. فالثابت إنها من مواليد 3 أغسطس 1905 في مدينة زحلة في لبنان، لكن اختلفوا في تاريخ وفاتها. الثابت عند بعض الناس إنها ماتت في 23 فبراير سنة 1966، لكن أكد البعض الآخر إنها ماتت في 17 سبتمبر 1965، يعني قبل التاريخ ده بحوالي 5 شهور كاملة. وكمان كان في غموض من جهة علاقتها بإسرائيل، فأشيع إنها كانت جاسوسة إسرائيلية، وإن أبوها كمان كان جاسوس، وقالوا إنها كانت عضو في تنظيم إرهابي يهودي بيخطط لعمليات تخريبية في مصر، وإنها كانت بتخزن أسلحة وذخائر في بدروم أسرها. وقالوا إن المتفجرات دي انفجرت في القصر اللي اتهد تماما واختفت جثتها تحت أنقاضه. الكلام ده غير منطقي وغير صحيح بالمرة. أولا لأنها ما كانتش عايشة في قصر ولا حاجة، بل كانت عايشة في شقة في عمارتها في 13 شارع شبرا. كمان أجمع عدد كبير من الفنانين اللي عصروها إن سيرتها كانت جيدة للغاية، وهو نفس الشيء اللي أكده قرايب جوزها الأخير، وأكدوا إنها كانت عايشة حياتها في هدوء وما لحقتهاش أي اتهامات طول حياتها، على عكس عدد من الفنانين اليهود اللي طالتهم شائعات عن علاقتهم بإسرائيل. فكانت مثال للفنانة الملتزمة فنيا في عملها، وما حملش حواليها أي شبهات حوالين انضمامها لأي من جماعات العنف والإرهاب. ده بالإضافة لأنها ماتت ميتة طبيعية في بيتها وعلى سريرها، مش تحت أنقاض قصر ولا حاجة. أما أهم عيوبها فكان بخلها الشديد، وهو العيب اللي اشتهرت بيه داخل الوسط الفني. والغريب إنها مع البخل الشديد ده والثروة الضخمة اللي كانت بتملكه ماتت دون وريث، فوضعت وزارة الأوقاف إيدها على أملاكها. دي كانت قصة حياة أشهر دادة في تاريخ السينما المصرية، دادة حليمة أو ثريا فخري.
من فضلك إذا عجبك الفيديو شرفنا بالاشتراك في القناة وعمل لايك وشير، وكمان ما تنساش تفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.